بخير في اللون عسلامة نوان. مرحبا يسون الساقيني هذا نخدم البوراك الوحيد. دونك خدم غا السنة لي فارس البوراك مزوارو غادي نخدم سوكسو ميزدان لا فياند هاشي ويسين سلي فروي دو مير خدم غاس لي كروفيت ياكل لي بيتون ان زوير بس البوراك بوكسو ميزدان. دونك المقلية مقرن شطوح ريح شطوح الزيت سانغو سرع ديالها شطوح بوذية لا يتسكن تخي بون غو الى فياند هاشي يزمغاس يفصل زيزاو. دونك واقي ساعة كا دا غسفان دا زيزاو ارني دي غنتصديغاس السنات تفصلين في مشطوحين صديغتنت صوروبو. دونك ريح كلش المقلية الحوال البوراك ويحميلي على الحوالة طاس حاشا الملح دوك دي فلفل غريان ري غاسيمير اكسو ميزدان. دونك داكيني جي يوتيليزي 2 كيلو 2 كيلو. دونك لي سيرين كاوان كونجيلير شيطوح سي اون غراند كونتيتي مي اكسو ميزدان ça se conserve très bien au congélateur. donc دايما يتخدم سوا طاس صديغاس ديرانت شيطوح التيشيرت توجور سو روبو و السبور لا فياند هاشينو. دونك فريمون السبور تسلما داين ثكاواك اي تشميتاك ثيبون بيان كوم يلفو. ارزيغا سيمير 3 ملالين. دونك خماسي كيهن شغل طيطوش دي يثلماس رزيغا سي ملالين الملح ثي ملالين نوان اون فوا ثي ملالين ني بدون تبوانت بس خلطت كلش. اسر نوغيمير المعدنوس يزمن حاول غاس المعدنوس دونك لو بيرسيل يتكاس لي غند فريمون ان تري بون غو اي البوراك سي اسونسيال فو توجور تخدم بالمعدنوس داخل بوكسو ميزدان البوراك. المعدنوس دونك توجور مراتي داخل يتزمغ ثكي هنا داخل بواط سي البابي ابسوربون باش نختار. دونك كمل غاس الى بيان داشي ثيبوين يمير يزم غاس شيطوح لي زوليف شيطوح الوزمور زيزاو ارني غاس النفس لا فياند هاشينو خدم غاس فرماج النفس وسخدم غارة ارني غاس ديران ثانجاوث لا بيشاميل باش وسخيوان. انا عندي لا فارس تيسنات لا فارس تيسنات تسهل تناض. دونك تفاختي شافني غيقولان ريغ تاع المقليه الزيت ري غاسيمير les fruits de mer. Les fruits de mer c'est un mélange congelé que j'ai pris, c'est un mélange de crevettes et ça achète les pétoncles aussi. Là les crevettes qui جيني congelées مالها نتاع المقليه ادارون تمن تسعود طاس بومن. دونك اون فوا تبدو مثقلو متاكا ومن بعد تسقطرم دونك ريغ هذه قاطر ليفيي ومن بعد في درغه المقليه باش اون فوا يفوك ثيبوين اي 10 دقائق ماكسيموم باسكو لي كروفيت سي فيت في اسنترغ افرماج شيطوح في الفلافل كان ياكل الملح شيطوح دي جي ميلانج ديبيس ا فروي دو مير يسعى دي épices un mélange d'herbes italiennes ياكل لا بيشاميل. دونك لا بيشاميل اوني دفينا كيجيني عطاس مي en fait كيجيري يتماتشا لا فارساكيه avec beaucoup de béchamel تعارو فريجيدير توت فاصون الا ما صمضت هانتي لي فارسينو. دونك نيغاو لا فياند هاشيني النفس خدمها فرماج النفس وسخدي معاها الريح كلش هارو فريجيدير الميداز كاوني يعمر البوراك. اوكي دونك داكي تمدي في بواس الريح لي فارسينو هارو فريجيدير المي صمضيت مليح اسكاوني عمر خثنت لكن وليد ملاغلا بيشاميل فيت في امكيتي تخدمها. دونك ثانجاوث الفارينه ثانجاوث بودي الكاسو يفكي كلشي تروي مسفله تمس الملح في الفلافل اي سي تو لا بيشاميل نون توجد. دونك كي ثوانا من كينا يمس بوير لي فارسني كود لا بيشاميل كلشي ميم طون. دونك افتو سر لا فياند هاشي افتو سر لي كروفيت افتو سر لا بيشاميل كوم سا كلشي ديفاك دان سول كو. مي بون وين ودعينا راه طاسو السبوير سلاعقل تولي بليك vous pouvez faire 2-3 recettes en même temps.
ثورة أنا عندي نعمر البوراك. دونك داكيني قيمة في طابلة في كرسي قاعد غاكل لي فارس نينو شوكي حوايج لي فوي بوراك. دونك جي بري البوراك اندستريال نيمبورط كيل مارك دمغ لي فارسينو. دونك ثينا لي كروفيت ثينا لا فياند هاشي وندملها كيتعميره في بوراكينينو. دونك داكي ديجا بدي غعمر يمد بدي فيلمي. دونك لا فارس نون اتسترمى الريف إما تبدو ما تدورهم تبوراك في المول داك يخدم غاسيد شغل لاكول شغل اللصقه تا غنجاو في الفارينه تا غنجاو في بوامان وتروي من الميلانجيكي باش تلصق بالبوراك نون او ندعو داختي السناف. دونك خدمه غداطس الصناف خدمه غد البوراك سيجار مقرن خدمه غدوين مشطوحن خدمه غدوين لي تريانغل. دونك داكي سلا فوي كومبليت تيشكاره تدمم لا فوي نديول وتتقدمارة او نخدم في بوراك في مقرن خدمت السنات غنجاوين لا فارس تيشكي تبغى من البوراك اذا مشطوح اسما مالا نقسم لا فارس استخدم بحال حاشا تا غنجاوب. دونك فوالا عاود غاونيد من اوتر بوراك في مقرن شطوح. دونك فوالا تلصق هذاكيا واترى دو كوتي اريستماس ثورة انيزم لي فوين ديولنا. دونك الريغ لي فوين ديول ثا سفلتا يزم خصنتاكس المقسين ناقص الموس وخدمه دابور دي تريانغل دونك شاك فوي اتسبلي ما في السين اترم لا فارس بيوث الجهه ومن بعد تبليايو en triangle على ما فوق لا فوي نون مي ضبطو مكاكي غير الريف على فان اتلصقم ما لا لا فوي دو بريك كي ديباس ما ديباسي داك الشطوح يزمت نقصي فوالا. دونك je vous remontre là on ندملا encore une fois de la forme triangulaire qui تخدمان فوالا شغل مي غورداني مشطوح عندي شكي لعبن فريمون لا كويزين سي سا سي ان جو essayez لما تفغاوني لما يفغاوني le triangle c'est pas difficile hein. Des fois les choses ont l'air compliquées mais c'est pas du tout compliqué. دونك فوالا تلصقار سوا تغزمم سكي ديباس غتسكشمم ما كيدير انت الداخل فوالا دو ديت فينالا لما يفضل التريونغل نون دام الحال داكيني افيك اون دومي فوي دو بريك النفس طورقت غتخدم دي سيجار دي مشطوحن فوالا تا غنجاوب كان لا فارس وتدورهم بيان سيري اي سا فو في دي بوتي بوراك. انا عندي ثوره افيد نقلو دونك نخدم دون غروند كانتيتي قليل دايني حوايج السنيه يا ونساعد مكون السرسخ الضفسين في مشطوحين سقارب ثاك رين بقاو النون دونك رثت داخل الضفسين في مشطوحين وسقرب في التسويح مثلا في الماس طابله ولا شويه سواعان الا فريمون سواعين الغاشي باش تشن اليز داكيني 3 جور بلو تار تجير شطوح اون كونتيتي داخل الفريجيدير داخلو ساك زيبلوك اي 3 جور بلو تار قليل خثير داثن ولا مولاش شوتي تاع البوراك يزمر هذه قيم يا رمضان دي فوا ادخدم البوراك كوس الويكاند السمانه كامل تكسر كامل تقلو دونك سي با لا بان ما شبو المنون كولاس سلا فارس ياكل البوراك نو زمرم تطفي من لافونس وتهكاي من السمانه نون على لافونس فوالا. دونك البوراك اثي تقلو الزيت تحمى مليح باش يتسارى الزيت نيا اما راه يزويغ اثي تقسم السكسوت مي قاطري مير اتسربين الطبسيين. دونك ان شاء الله لا غوسيت بوساكيه تنفعكم تعجبكم وتجربهم اونيني جاو لهنا ارتي ملي ان شاء الله او على خير.